الخوت، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله بغينا نديروه على حساب الناس اللي كيعمر ليهم التليفون ديالهم من الفيديوهات والتصاور اللي كيجيو في الواتساب، وخصوصا الجروبات، وخصوصا هاد الايام مع هادشي ديال الحجر الصحي، وكاين الجروبات ديال الواتساب بزاف خصوصا ديال المدرسة والى اخره. هاد الطريقة هادي مزيانة باش ما كيبقاش يعمر لك التليفون، وهذاك الشيء كامل اللي كيترسل لك في الواتساب كيبقى لك، يا تصاور يا فيديوهات يا اوديوهات، كلهم كيبقاو في الواتساب، ما كينزلوش لك الجالوري وما كينزلوش لك الميموار ديال التليفون، يعني ما كيعمروش لك الميموار ديال التليفون. هاد سميتو بزاف تاع الناس ما عارفيناش هاد الطريقة هادي، داكشي علاش بغيت نتشاركها معكم اخوتي وخواتاتي، وبغيت نوريكم هاد القضية هادي. المهم على بركة الله. هاد القضية على فكرة، قبل ما نشرعوا في التعليم ديالكم في هاد القضية هادي، بالنسبة للناس اللي ما عارفيناش، هادي تقدر ديرها ماشي غير في الجروبات، وإنما تقدر ديرها لأي واحد عندك في الواتساب مثلا كرسل لك بزاف فيديوهات ولا بزاف ديال التصاور إلى آخره، وخفتي لا يعمروا لك التليفون، كديرها كتدخل عنده وكدير هاد الطريقة هادي. كما أنا دابا داخل هاد الجروب هذا تم إلغاؤه. المهم كنكليكي الفوق هنا مثلا في بلاصة السمية، كنكليكي في بلاصة السمية ديال الاسم ديال الشخص اللي عندي في الواتساب، ولا جروب اللي عندي في الواتساب. كنكليكي على بهذه الطريقة هذه، كنكليكي هنا في المكتوبة السمية، كيطلع ليا هاد البلاصة هذه. ملي كتطلع ليا هاد البلاصة كنمشي لهاد فيزيبيليتي دي ميديا. المهم كاين اللي كتكون مكتوبة عندو بالعربية، معرفتش شنو غتكون مكتوبة بالعربية. المهم الأولى، الكتابة الأولى لا، الكتابة الثانية لا، الكتابة الثالثة كنكليكيو عليها بهذه الطريقة، كتخرج لينا هادي افيشي لي ميديا الى اخره. نورمالمون كتكون مفعلة في هاد البوان هادي بالخضر، ديفو بين قوسين وي. حنا كنحيدوها من تما وكنديرها في نو، وكنديرو اوكي. وبهذا إخواني كتكون تهنيتي من هادوك الفيديوهات وهادوك التصاور اللي كيعمروا لك التليفون ديالك، وحتى الاوديوات، كل شيء كيبقى في الجروب، ما كينزلش لك التليفون. حتى التصاور ما كينزلوش لك الجالوري، واخا كنمشي للجالوري اللي البلاصة ديال التصاور ديالك، ما كتلقاش فيه هاد المشكل هذا. والسلام عليكم. الى عجبكم الفيديو الخوت، بارطاجيوه مع الاخوان ديالكم وصحابكم باش تعم الفائده، وما تنساوش تدعموا القناه ديالنا بلايك واشتراك بالقناه.